هحكي لكم قصة جميلة. لو انت من الأرياف ومواليد 1980 وأكيد مرت بيك الأيام ديت وعشت الحياة ديت، السمنة البلدي والجبنة البلدي والبيض والبهايم والأرض والغيط والخير اللي كان موجود زمان. في يوم من الأيام طلب مني أبويا، كان سني 12 سنة، وقال لي تعال روح معايا الغيط هنجيب حشيش للبهايم. المهم أنا ما كنتش أحب أبدا موضوع الحشيش والحاجات ديت. كان عندنا بحر والبحر ده بيطلع فيه حشيش، الحشيش ده بيبقى كله شوك، وأنا ما كنتش أحب الموضوع ده. وبعد أبويا ما جاب الحشيش وعمل شيلة كبيرة جدا، طلب مني أبويا إن أنا أرفع شيلة الحشيش وأضعها قدامه على الحمار. كانت الحمار ساعتها واقف على طرف المجرة بتاعة المية اللي هم بيزقوا بيها الغيط. فانا طبعا وانا برفع شيلة الحشيش اللي قدام حضراتكم ديت، الشوكة دخلت في دراعي. المهم اندفعت جامد على ابويا، فللأسف وقع ابويا بشيلة الحشيش في المجرة بتاعة المية. رد فعل ابويا ايه في اللحظة ديت؟ قال لي يا ابن الكلب، يا ابن الكلب يا ني، يا ابن الكلب يا ني. طبعا انا في اللحظة ديت ما كنتش قادر امسك نفسي ومش عارف اعمل ايه، وكان الموقف ساعتها مضحك على محرج على محزن، وكانت ايام جميلة جدا. وده كان موقف من المواقف اللي حصلت مع والدي زمان في الارياف. وفي قصص تانية جميلة جدا. توفى ابويا في 2021 رحمه الله، من تاريخ الان داخل على 4 سنين. الف رحمة ونور تنزل عليه. اللهم يا رب ارحم امواتنا واموات المسلمين. لو عجبكم الفيديو اضغط اشتراك ولايك وتفعيل الجرس.